أهلا وسهلا، مرحبا بكم على قناة باب كندا، كندا والعالم، وعلى فيسبوك وعلى تويتر. ما تنسوش شاركوا لي فيديو باش تعم الفائدة، وكنشكركم من أي بلد بدون استثناء. الناس اللي ما شافوش الحلقة السابقة على هذيك المقاطعة الإنجليزية أنغلوفون ساش كاش وان على عرض العمل، ممكن تقديم على إقامة دائمة ولا على بيرمي ترافاي، يعني عقد عمل، تصريح بعمل بدون حصول على اوفر دومبلو، عرض عمل. ولا الناس اللي عندهم بروفيل ديجا في لونتري اكسبريس فيدرال، ممكن يقدموا على بيرمي ترافاي ولا على عقود عمل بدون حاجة إلى ليميا يو ام تي، يعني هذاك الشرط. فعلوه هذه المقاطعة لأنهم كيف شرحت في الحلقة السابقة، ومهم مقاطعة أنغلوفون بالنسبة للشروط ديالها مقارنة مع كيباك أسهل بكثير جدا مقارنة مع كيباك. ودائما أنا كنصح، وي كندا محتاجة، كيباك محتاجة كثيرا، وغادي نتكلم على كيباك. كيف قلت دائما راهم كيعملوا المستحيل. الناس ما تجيكمش غريبة بعض المرات كيشوفوا كيقول لك كندا تطلب المستحيل. كندا بالدارجه ديالنا كيقول لك حاسه براسها ولا باغا سوبرمان. عجبني واحد الكومونتير، كنظن راه غادي يعرف راسو غادي نكتبو باغا دي سوبرمان دي باتمان. شوف واش نكونوا واقعيين، ايميغراسيون ديال كندا سي اون ايميغراسيون سيليكتيف، هجره انتقائيه، ماشي اي واحد. باش نتفاهموا، نورمالمون في الواضح كتنتقي المهاجرون ديالها، خص يكونوا فيهم شروط. ما كنتكلموش على اوروبا وما كنتكلموش على امريكا. امريكا فيها لوطو با فيك، يعني كانت انا عارف كانت بلا باك سيزيام اني كاتريام، الناس مشاو بكاتريام اني افون، بعد دابا ولاو كيطلبوا باك ولا تكوين مهني. اللوطو انت وزارك، يعني انت مقمر قمار. هذه هي الهجره ديال امريكا. كندا كتبغي مؤهلات وكتبغي شروط، نعم. قبل كانت كتطلب شروط اكبر وشروط قاسيه بعض المرات. مقارنه، انا كنتكلم عن الناس اللي دخلوا قبل 2008. من بعد 2008 ولات لونتري اكسبريس ولا البيك ولا كتبقى ديك الشروط. حاليا اش وقع من وراء كورونا؟ اللي كنتكلموا الناس اللي كتابع الحلقات، الشروط ديالهم هبطوها. راه بزاف المتغيرات بزاف القوانين تبدلوا. قبل ما كانش عندك اختبارات اللغه طالعين ما تدخلش، وما عندكش دبلومات عاليه ما تدخلش، وكتكون متمكن من اللغه الفرنسيه او الانجليزيه او معا ما تدخلش. كانت امور صعبه. عملوها حاليا، ولاو كيعطوا عقود عمل باش تجيب بيرمي ترافاي. افون 2008 ما كانش هاد بيرمي ترافاي، كنتي كتدخل كمقيم دائم. سرار كانت هاد القضيه، ولكن ما كانش دي بيرمي ترافاي. وي بالنسبه لواحد جا ايتيديون، هادي ما كنتكلمش فيها الشيء، انا كنتكلم في ان بروجي بيلوت باش ما نتفاهموا. راه بيرمي ترافاي دائما كان في القانون ديال الهجره، ولكن كان واحد النسبه ديال 10%. دابا هاد لي بروجي بيلوت تعملوا مورا تقريبا 2016 17 تقريبا 17، ولاو كيفافوريزيو كيعطيو يحبذون الناس اللي يدخلوا بعقود عمل ديريكتومون المارشي ترافاي، ما تكونش عالي عليهم. هادشي ما كانش قبل. عقد عمل اسرع من الاقامه الدائمه ولونتري اكسبريس، اسرع واسهل. كاين عقود عمل ما فيهمش اختبار اللغه، لونتري اكسبريس خاصك اختبار اللغه. الشيء كله راني كنشرحو داكشي وما كنطولش، لان راه ما يمكنش تشرح قوانين الهجره واجراءات الهجره وبرامج الهجره في 10 دقائق ولا 15 دقيقه. راه كاين اكثر من 84 برنامج هجره في كندا، كنمشيو خطوه خطوه وكل مره كنتطرق الموضوع. خلاصه القول، الشروط سهلوها مقارنه مع الماضي. يعني الا كتفك الشروط دائما عندك مهنه، خبره، دبلوم، اللغه تتواصل في شي ميادين، شي قطاعات خصك اختبار اللغه. راه كنأكدها وكنكرر في شي واحد لاول مره كيشوف هذا الشيء ما يسمعش بدون اختبار اللغه كيسحب كل شيء. راه ما يمكنش يجي هنا ميدسان بدون اختبار اللغه، ما كايناش هادي، ولا انجينيور. يعني دائما كنكرر بالنسبه للناس اللي يلاه كيشوفوا هاد الحلقه اول مره.
هاد المقاطعات واش شنو كيوقع عالم كورونا ومن بعد كورونا ماشي هو تكلمت عليه ودرت حلقات قلت لكم ان العالم يتغير ومنهم كندا سوق الشغل والاكتفاء الذاتي والناسيوناليزم بزاف الامور خلاتهم يطلبوا مليون و200 الف مهاجر راه ماشي كيطلبوهم باش يديروا بهم الدعايه كيطلبوهم لان لا مفر لهم يزون با لو شوا خصهم يعملوا هاد الدخول ديال هاد المهاجرون بهاد الطرق وكيسهلوا بهاد الطرق سينو غتكون ازمه كارثه اقتصاديه وما كيولدوش هنا نسبه الولاده ما عندهمش نسبه الشيخوخه ثاني اكبر بلد في نسبه الشيخوخه هو كندا ما نعطوش دروس ولكن كنعطي العوامل راه كاين بزاف العوامل كاين حتى العزوف ديال الناس على العمل ظروف بعض المرات قاسيه المناخ وبلا كاينين بزاف الامور موضوع اليوم كيبيك قلتها لكم كيبيك كل نهار كتخرج ببيلوت ان بروجي بيلوت 2022 الناس اللي كيسمعوا الحلقات في 2022 كاينين جوج الامور اللي داخل كندا وخارج كندا غادي يعطيو دي فورماسيون قلتها لكم كنظن شهر هادي دي فورماسيون من البلاد ديالك مجانيه تكوين مجاني بالنسبه للناس اللي غادي تسيليكسيوناو سمعوا مزيان تكوين مجاني انفيرميير كناخذ بها دائما مثال ولا سودور ولا تكوين مجاني من البلد ديالك باش تدخل هنا معترف بديك الدبلوم ديالك هما شوفوا واش كيعملوا هاد البروجي سمعوا مزيان في 2022 كنظن جونفي فيفري غادي يطلق واش راه كنتكلم معكم انا بالقانون ومن وزاره الهجره ماشي كلام للدعايه ماشي ديال وزاره الهجره بروجي بيلوت خرج البارح معادله الشواهد غادي تكون مجانيه بالنسبه للناس اللي خارجه اللي غيتقبلوا كي فون اتر سيليكسيوني كي سخون سيليكسيوني راه كنتكلم في الفيوتور في المستقبل يعني خصك تتقبل المعادله ديال الشواهد غادي تعملها من البلد ديالك انت من المغرب الجزائر دبي تونس موريتانيا اي بلد تعمل هذيك المطابقه مجانيه وغتعمل انفورماسيون ا ديستانس زوم ولا لا بليبار كيخدموا بزوم باش يعطوك هذيك ليكيفالونس المطابقه قبل ما تدخل هنا كتدخل عندك المطابقه ديال الشهاده ديالك انفيرميير بون كدوز الامور ديالك كتبع الفورماسيون وملي كتقبل كتجي هنا كتدخل تبراتيكي كتاخذ البيرمي يعني كدوز ادميطون هذا كمات الانفيرميير ولا سودور ميكانيزيان اي حاجه كناخذ مثال كاينين القطعات كثيره كيبقى لك ان لو تيست ديال لور حيت كاينين دي ميسي ما فيهم لي سون با ريغلومونتي وكاينين دي ميسي ريغلومونتي حنا اكثرين الميسي ريغلومونتي ماشي مشكل ريغلومونتي وي باش تاخذ بيرمي غادي دوزو واش غادي دوزو من البلد ديالك ولا توصل هنا هذه ما عنديش علامه المعلومه اللي كاينه انك غادي تاخذ انفورماسيون باش يقبلوا لك المعادله يقبلوا لك الشواهد والخبره ديالك من البلد ديالك هادشي راه عمره ما كانت في التاريخ ديال الهجره ديال كيبيك ولا ديال كندا كيبيك عملتها ودار سان بروجي بيلوت ديميغراسيون بروجي لوا الناس اللي كيسمعوا من داخل هنا نفس الامور حاليا غادي يبدا انت هنا بغيتي المعادله ممكن مجانيه بغيتي فورماسيون مجانيه ما عليك غادي نعطيكم الرابط فين غادي تدخلوا وتعمل الاجراءات ديالك بالنسبه اللي متواجدين هنا البروجي ليون فيغار يعني بادي الناس اللي خارجه كندا en 2022 كيقولوا printemps 2022 printemps ça veut dire mars avril mai à peu près هو هذا البرانطون عندهم كيبدا في افريل يعني شوفوا واش كيعملوا هذا المشكل هذا الحائط اللي كان كيضرب الناس ما كيقبلوش اكثر كيقول لك انا ريكونيس با لي ديبلوم لي كومبيتونس هادشي كله دزنا منه دازو منه الناس علاش كنشجع الناس ملي كتدخلوا هنا خاصكم تعملوا دراسات وتعاودوا التكوين وداكشي من بعد خاصكم سينو غادي تبقى بلاصتك خدمتي ب $17 غتبقى ب 17 وزافي با شو عمرك ما توصل $40 50 60 70 ما خديتيش هنا تكوينات ودراسات وعملتي هذا هو الواقع ديال هنا دابا كيقلبوا المعادله غادي يعطوكم بالنسبه للناس اللي غادي تقبلوا المعادله والتكوين من داخل البلد ديالك راك بحال موجود هنا لان ولات دابا ولا لو تيلي ترافاي زوم وداكشي ولا كلشي غادي ندخلوا للموضوع وتشوف كيف كتشوفوا معايا كنتكلم معكم من وزاره الهجره ايميغراسيون فرونسيزاسيون اي انتيغراسيون هذا خرج
كنظن يومين هادي اوني لو 9 ديسمبر اليوم. Déterminez dans quel vol présentez-vous votre demande. Vous pouvez recevoir de l'aide financière si vous suivez une formation d'un point. هذا كيتكلم بالنسبة للناس خارج كندا، كنتكلموا une aide financière، مساعدة مادية en ligne à partir de l'étranger. يعني ما كيتكلموش مع واحد عايش في مونريال ولا لافال ولا شيكوتيمو ولا كيباك، l'étranger بلد أجنبي. فولي 1 هو هذا تكلمت عليه. Ce volet entrera en vigueur au printemps 2022. ماشي قلت لكم printemps 2022. une aide financière، مساعدة مادية وتكوين ومطابقة من خارج من داخل البلد ديالك. ا كونديسيون انا شرحتها لكم مرافقة ما كايناش، ولكن خصك تكون نيت قبل. سمعوا مزيان. offerte par un établissement d'enseignement. établissement d'enseignement يعني مركز تكوين ومركز دراسة ولا جامعة ولا أي حاجة. suivi au Québec pour les deux. offerte ou encadrée par un organisme de réglementation d'organisme بحال les ordres les infirmières les ingénieurs les architectes techniciens mécaniciens كلهم هما هادو. aide financière هادو بالنسبة للناس. ce volet entra en vigueur en 2022. يعني خصكم تسجلوا وخصكم توجدوا أموركم. مساعدة مادية ها هي مساعدة يعني مطابقة الشواهد وكلشي. هذه عمرها ما كانت انك يعطوك مساعده ماديه وانت في البلاد ديالك. المساعده الماديه نورمالمون خصها تعطى للمواطن ولا المقيم الدائم، وما كيعطوكش مساعده. كيعطوك دابا ان بري بورس، هادشي دزنا منه حنا بري بورس. هنا كيقول لك نعطيك مساعده يعني بلا ما ترجعها، ان كادو، هبه. Pour demander de l'aide financière dans ce volet, vous devez suivre une formation d'un point depuis l'étranger. من خارج كيباك، من بلد اجنبي. شي واحد 4 المرات كيأولوا واخا هو ما فاهمش في هاد الامور وكيبدا يأول. ما تأولوش، راه كنتكلموا من immigration francisation intégration، ما كنتكلموش من انستغرام، كنتكلموا بالقانون. qui persiste اسمحوا لي qui est prescrite ou exigée par un organisme de réglementation visant l'accès à une profession ou un métier visé dans le cadre de PAFF-ARC. هذه بوحدها aide financière pour la patience du Québec d'une formation de pas. وبالنسبه للناس اللي داخله كيباك هاهم الفولي، هذا البروجي راه كاين اون فيغور. ها هو نفس الامور او كيباك دوبوي ليترونجي. جوج الامور. هادشي type d'aide financière $500 par semaine pour un maximum de 52 semaines. aide financière de frais de garde اللي عنده الولاد وداكشي $25 par enfant à charge à jour. chanceuse. حتى هاد الامور ديال الكاردوري راه موضوع ساهل. خصك كاين موضوع دابا نتكلم فيه شي نهار، راه هو موضوع بالنسبه لهم. يعني خص يكون عندك باش تخلص، ولا ما كان سيفونسيوني كتخلصها من جيبك. الناس راه كاين اللي كيخلص $42-43 par jour. aide financière trajet transport هو كيخلصوه بالنسبه للناس خارج داخل كيباك. هنا هادو هاد الترونسبور داكشي الناس داخل كيباك. خارج كيباك كيعطوك تكوين إعانة مادية، تكوين مجاني ومطابقة شواهد مجانية. فاهمين؟ هذه هي الأمور، ما غاديش نطول فيها. ها هي أو كيباك. هادو بالنسبة للناس سوفو لي فورماسيون أ بوان أو كيباك. كاين أو كيباك وكاين خارج كيباك. هاهم ومن يدخلوا هنا يعني هاد الموضوع علاش تعمل في نظركم باش يبداو يعطيو. خصكم تسجلوا وخصكم تكونوا يعني موجدين لي دوسي ديالكم. dernière modification le 2/12 ما كنتكلمش 2021. le 2 خرج كيباك gouvernement du Québec. ما كنتكلموش، هذه مواضيع مهمه جدا واخبار حصريه. كنتمنى الجميع وجدوا وراقيكم. قلت لكم راه يجي واحد الوقت هذيك الشروط راهي غادي كتنزل، وعمرها ما كانت في التاريخ ديال كيباك انك يعطوك مساعده، كيعطيو مساعده ماديه الاجنبي هو في البلد ديالو باش يدير تكوين وباش يديروا المعادله ومن البلد ديالو. جامي ما كايناش هذه، وكنأكدها لكم سابقه كيباك كتعملها. علاش في نظركم؟ باغيين يد عامله وما كيعملوهاش للدعايه ولا للسياحه. كنشكركم. وزعوا هاد لي فيديو، راه كاينين ناس ما كيعرفوش هاد القناه وما كيعرفوش هاد الاخبار. ديروا خير لان هادشي
لا تباع. هاد الاخبار وهاد المعلومات وهاد الطرق مجانيه، ما كتباع ما كتشرى. يعني عطوا الناس يعملوا، ربما راه فيهم كفاءات، وكاين اللي عنده، انا اكيد عنده كفاءات وفيه شروط، ولكن ما عارفش هاد الشيء هذا. شكرا لكم.